سعيدة الحرائق ضرت بزاف، سعيدة نضرت والله العظيم. رانا في الغابة تاع سيدي مرزوق، المتنفس الوحيد تاع سعيدة. شنو نقولوا؟ نقولوا ربي يقدر رجال الحماية المدنيه، رجال الدرك الوطني، الجيش الشعبي الوطني، الاطباء، كاع اللي راهم واقفين. الحماية المدنية ثاني ما ننسوهمش، وثاني المواطنين اللي راهم يعاونوا واللي يقدر بحاجة تاع المساعدات، ماء ولا حاجه. جماعة عاونوا، عاونوا le maximum، عاونوا اللي عنده حاجة تاع ماء ولا حاجه. جيت انا اليوم، جيت انا والحاج عبد القادر، والله ما تنجم توقف في هذه البلاصه. يعني الله يقدرهم، والله العظيم الله يقدرهم وربي يكون معاهم، ورانا شغل لازم نتضامنوا مع خوتنا المتضررين. نتضامنوا، surtout هذه ولايتنا وكاع الولايات، الناس يكون التضامن، وماذا بكم اللي عندها citerne تاع ماء ولا حاجه، ماذا بكم الناس تعاون تعاون ابسط الوسائل. شوفوا النار واش راها دايره. شو شهر هذا؟ شهر شحال هنا؟ بالك راها بالك قريب 15 هكتار ولا حاجة هنا ولا اكثر. فايت فايت. فايت الحاجه، فايت فايت. الله المستعان. الله المستعان. نطلب هذا ما ربي يقول. الحفظ والسلامه، وربي يحفظ لنا الامن الوطني والجيش الوطني، الحماية المدنيه، الشعب اللي يطفي في النار، والناس اللي عندها citerne تاع ماء واللي عنده حاجة غايبة يعاون، عاونوا ثاني. وجماعة ثاني لما يطلعوا في الماء. ها الناس. الناس جابت الكاطو، جابوا التمر، جابوا الحليب، عاونوهم جماعة قد ما تساهموا وبردوا الماء بارد. وكي تجوا كان l'auto ما كان نعطيكم numéro téléphone يدور عليكم، نمدوا الماء بارد لخوتكم هنايا. والله راهم يعاونوا. ها راهم وين، ها راهم. ça y est الناس ما قدوش، والله ما قدوا، والله ما نجموا. انا واحد من الناس والله ما ça y est جيت شفت بعيني، ماشي زي ما حكاوا لي ولا قالوا لي، انا نشوف بعيني. والله رانا نشوفوا في الحالة هنا كي راها دايره، والله الله المستعان. نشوفوا الشبيبة ثاني، الشبيبة تاع ولاية سعيده، نقول لهم ربي يحفظكم وكل شيء، والله الا راهم قايمين وزياده. هارم الشبيبة غاديين، هارم الشبيبة. رايحين. نطلبوا ربي قال لك الناس تعاون تعاون بالماء بارد، اي حاجه. سيدي عيسى هذه الآن. سعيدة راكم تشوفوا في الغابة النار ça y est لحقت خوتنا، ال ferme تاعهم راهم هنايا، خرجوا من ديارهم. شنقولوا؟ دعونا ربي و ça y est. الحاجة تقول لهم. نقولوا ادعوا ربي. أنا في ساعة متأخرة من الليل. ربي، رانا في ساعة متاخرة من الليل، راها 10 تاع الليل، رانا نتبعوا في البلايص اللي راهم فيهم النار. عاونونا بالدعاء وهدادنا، والله يطفي علينا هاد الجمره، ها هي ويناتينا، والله يغيثنا ان شاء الله. وجماعه ثاني الناس اللي وقفت معنا واللي جابوا لنا الماكلة واللي وقفوا معنا. الله يعطيهم الصحة. الله يعطيكم الصحه. les livreurs ثاني، les livreurs. و livreurs، ما نقول لكمش يعطيكم الصحه، على بال هذه بلادنا ودي الجزائر تاعنا. جماعة المطاعم. ربي يحفظ لنا والنساء اللي بلادنا. كانوا ويحفظ لنا- يطيبوا. والنساء اللي كانوا يطيبوا ثاني ربي يحفظكم، وربي يحفظ ثاني الحماية المدنيه. أعوان الغابة. اعوان الغابات، كاع الناس اللي بادرت. بلادنا ثاني. ربي يحفظ لنا الجزائر ويحفظ لنا اولادها. الشبيبة ثاني ربي يحفظهم، الشبيبة اولاد سعيده، الله يحفظكم، نساء ورجال، ربي يحفظهم ان شاء الله. والله يعمل ربي يطفي علينا هذه الجمره. والناس دعاء، الناس اللي راح تروح للمساجد، يا جماعة اللي راح تروح للمساجد كبروا الدعاء، الدعاء ربي يطفي علينا هذه الجمرة هاي. تافرنت كانت عندنا غابه زينه، هاي وينيتنا راكم تشوفوا فيها اليوم، رانا نشوفوا فيها، رانا في تافرنت البلاصة هذه، هاي وينتنا. هاي الحرائق، بلديه دوي ثابت لحقت النار، البلدية دوي ثابت. donc من سيدي بوكر تكلمت في دوي ثابت. الله المستعان، الله المستعان، الله اكبر، الله اكبر. راه تتلقى النار على بالك. شوف على السكان منا، السكان راهم هنايا. الله اكبر. هاي للمساعدات. هاي حاجة حرقت. حسب بدي قدر الله ما شاء فعل. والله لا نشوفوا فيها بعينينا، والله لا نشوفوا فيها بعينينا. ما الله غالب. شوف ربي كيفاش. سبحانه عز وجل، شنو نقولوا اللطف من عنده وكل شيء، وربي يحفظ. وطارت في كل البلاصه، ما هاك هاك هاك، ما قديناش ça y est. ما الله غالب. والرجال الحماية المدنية والدرك الوطني والجيش الشعبي الجيش الوطني، الوطني. عوان الغابات، خصنا نعاونهم. الله يحسن والله العون. ما نجموا. وراهم مستمرين والله. في العمل تاعهم ومجهود جبار وكل شيء. الله. طلبوا ربي الحفظ والسلامة ان شاء الله. طلبوا ربي الحفظ والسلامه، وشكرا شكرا، نشكر كذلك سكان مدينة سعيدة وناس المساعدات. كاع اللي عاونونا على المساعدات اللي قدموها. هاي ها ها هذه منها قاعد داخل ça y est راحت. هاي منا. bon جماعة رانا بدلنا النقطه، كنا في العين البيضاء ودرك رانا جينا بحيرة حمراء. تشوف في الغابة ها هي لا، والحاج عبد القادر ها هو راه بخير. ادعوا له ربي، والله ما عينا فيه. قلت له اقعد، قال لك لا نجي ما نخليهمش وحدهم. الحاج لا يسقسوا عليك. نقول لهم ربي يحفظكم وكل شيء، والحمد لله رانا بخير وكل شيء، وعندنا كي تطفى هذا النار ان شاء الله وكل شيء وتخمد هذا النار. رانا من بلاصة لبلاصه. رانا ريحنا ان شاء الله، ودروك رانا في البحر الحمراء. بحيرة حمراء. رانا في البحر الحمراء، دعوا لنا بحيرة ربي حمراء. هذا النار تطفى ان شاء الله. ادعي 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 ربي يدوم ان شاء الله تصبر. اللهم جايين ندعو غير الله. ها راها النار من هيها وراها قدامنا منا، وها هي منا على جنب. راها 3:30 تاع الصباح. ها راها وين اللي زادت بزاف، هي زادت بزاف. صح. روح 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 طارق روح. روح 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 روح. باتي وراه ملاح، روح. اصبر اصبر. روح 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 روح. هنايا يتحوسوا. هذيك التبنه، هذيك بوطه تاع التبن، ها راها البوطه تاع التبن. روح للبوطه، روح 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 روح. سكان مدينة سعيدة. اسمه مقاطعه سعيدة. ها هي لاك تشوفوا الغابة. اليوم راكم تشوفوا رانا في وسط الغابة. اسمه مقاطعه سعيدة. عندك بوطه تاع تبن، عندك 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 عندك. شوف شوف شوف. الله يسلمك. آه، عندك عندك عندك. شوف. يا ربي الحمد والسلامة يا رب. هود راسك هود. يا ربي الحمد. عندك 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 هنا عندك عندك عندك. عندك اللهاب منها عندك. اوه اللهاب منها عندك، هذه هي. يا ربي الحمد والسلامة يا رب، يا ربي الحمد والسلامة يا رب. الله اكبر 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 الله اكبر. في هذه الاثناء رانا متجهين للغابه تاع تافرنت. ها هو سي جواد راه معنا وعبد القادر راه معنا. سي جواد شو تقول لهم؟ نقولوا الله يقدرهم. امين امين. وما يطفي علينا النار ان شاء الله. امين امين. والهلال الاحمر. سي جواد ها هما الهلال الاحمر. راه 3 تاع الصباح. محافظة الغابات كاع جماعة الغابات كاع رانا هنايا نطلبوا ربي الحفظ والسلامة والدعاء. امين امين ان شاء الله. ورانا واعدين النار. هذه هي. راح النار. رانا رايحين لها. حنا نشوفوا كاش عائلات، تشوفوا كاش سكان قاعدين تما، لازم نخرجوهم ما يقعدوش parce que الخطر. صاي جات لحقت لحقت. ما يتلقوهاش عبدق تاع عبدقه. الاخر عندك الفلاحة راه هنايا صاي. هذه حصدوها ما عليهاش. ترى قاعد هنايا، راه قاعد الصفوريه هذا وين حصدها. وراها الفرينة الفوقه والقمح. الناس تدعي ربي وصاي. وين يلحق صاي طفرت. الله. والريح الريح غبنتنا على الريح الريح. عندك الريح غبنتنا. عندك الجمر وش راه داير في السماء. الفحم الفحم. هيا الفحم هذاك ولا يتمشى. ها راه وينه. ها هي بوطه تاع تبن. ها هي هني راه غير تمشى. ونغلبوا نغلبوا الاعوان. وعامل تاع الريح هو اللي هاي حصيده complet بها بالتبن. ها هي. طارق ها تات منا. طفي طفي طارق. روح لل كي يسميه البوطه تاع التبن. البوطه تاع التبن. الجمرات الجمرات. ها راه الجمرات. ها راه بدل ال mode تاع Karcher، بدل ال mode تاع Karcher. روح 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 للبوطه، روح للبوطه طارق. البوطه تاع التبن. طفي تشونا طفي. oui ها راه تما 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 تما. ها راه. قدام شوية قدام. روح طفي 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 البوطه طفي. اعطيها مليح اعطيها مليح طارق، اعطيها مليح منها منها منها. روح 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 روح. هاي العائلات العائلات العائلة والغلمة ما تخلوش واحد فيهم، روح يخرجوا كاع اليوم. هاتي عليهم النار زيرت عليهم. روح روح. واه قول لها خرج، قول لها خرج، قول لها يخرج. راها جاية النار النار. واه غير قارح خرجوا كاش حاجة، غير قارح كاش حاجة ندوها معانا. خرجهم بوشنتوف بوشنتوف، خرجهم ما تخليهمش، خرجهم. ولي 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 شو خويا ولي، النار لحقت، راهي صفر راهي صفر، لحقت النار ياك لحقت. واه لحقت. اطلع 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 اطلع. الله يحسن عونكم ولد عمي، الله يحسن عونكم، الله يحسن عونكم. صاي صفر لك صفر لك. العائلات صح راهي قول لها رانا جايين. راهي signalée على بالك. اطلع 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 اطلع. عبدقه قول لي اطلع اطلع. اكو شوفوا لحقنا العائلة تحت، طلعناهم mais راهي صفر، قال لك لازم تخرجوا من الغابة. الحاج عبدقه اعطينا message لهادو اللي لحقتهم، لازم يخرجوا. حقناهم لازم يخرجوا، لازم يخرجونا منها. الشر راهم يحوسوا يطفوا النار بالبلاط نار وحدهم. وراهم يسيالونا باش نخرجوا من الغابة. النار لحقت، النار لحقت والسكان مازال قاعدين منها هما. انا معينا طفور، معينا طفور لا غالب لحقت. السكان لازم يخرجوا. ربي بعيد تاعو وخدم تاعو زويله. الى السكان يخرجوا. شنو ما يدير لها هنا؟ احنا خفنا عليهم. ما يدير لها، خفنا عليه غيبه باسيل. اللي قالهم يخرجوا. الله يحفظك، الله يعطيك ça fait plaisir. المهم غير تطفى هذا النار، تطفى غير هذا النار، تطفى غير هذا النار. زين زين مشي انا من هنا؟ تما تحت الجهة اليمين. هذا تاع صباح، تاع صباح صايرة. تاع بوزيان تحت. راه وين قدامك؟ اسمها سلامات. واه راني نشوف فيه شوية راه بعيد. تشوف المسالك. نداء استغاثة بعد ما كنا نلايموا في المساعدات، جانا واحد قالنا بلي راه كاين، ها راه النار بعد منيا عندها صناديق تاع الحل. تحية كبيرة للهلال الاحمر، الحاج عبد القادر، ادارة الغابات. رانا غادي للتدخل. ها راه هنا. الله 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 الله. عاودت ولت منا البحيرة الحمراء. هي جات من الجهة اللي من هي. راه السيد مول الاخر. هو هنا راه معانا. روح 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 روح. هاي دوك تكلمت النار في الجهة اليمنية، البحيرة الحمراء، القلبه تاع الجبل. هي الاولى الصناديق. وين راهم وين راهم؟ غير نلحقوا عليهم على بالك. تاع normalement تجي l'auto ولا حاجة باش نرفدوهم. هاي النار تكلمت من الجهة اللي منا دروك. كلمة تاع بوزيانه من هي. وين راها؟ غادي تبلع علينا هنا. تبلع علينا النار، تبلع علينا. تبلع علينا. oui station ما تخرجش. هي طلعت تبلع علينا. وهو اللي واه هو كاع سيدي بوكر. ها كما رانا نشوفوا راهم يطفوا ربي يعاون. والله الحرارة ما يعلم بها غير ربي. ثم نوسع الله يقدرها. عندك وراك، عندك وراك، ها الشجرة وراك، راها وراك الشجرة، ها راها هذيك الشجرة، اعطيها الحس. قدم لها شو عبد القتيل. طلع طلع. او الفريق الزوج راه هنايا كيما راك تشوفوا، الهلال الاحمر الجزائري. هذيك تماي اهو. لا لا، هذه بتبدا. هذيك بتبدا دي، ها راه يعني الكل راه يقف على قدم وساق، الكل راه يقف على قدم وساق. روح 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 روح. تيو ما تخليش تطيح في الارض. ولا ما تعطيني تساعد ولا ما تعطيني. التيو ما تخليش يطيح في الارض. عبد القادر التيو. اضرب الجمرة الجمرة. طيب ها هي، امنوني والله لا حرارة لا توصف، اقسم بالله العظيم. ربي يقدرهم وربي يكون معاهم. راه واحد الحمان doublé والله العظيم. الله يقدرنا وصحي، يدعونا ربي. النار راها البارح زادت 15 كيلو على الموقع اللي كنا فيه، وراه على بالكم من سيدي مرزوق سيدي عيسى، وراها قربت للسكان. هاي راه هاي الجمرة الجمرة. الريح زاد على بالك، الريح زاد. هاي ها ها، اعطيها شنو، اعطيها هاي تما تما تم تم، اعطيها مليحة. هاي بدل ال mode تاع Kärcher، بدله باش ما يغبنك. هاكا ال mode تاع Kärcher يا ها. ايوا هنايا غير الجمرة، voilà ثاني باش ما ياكلكش الماء بزاف. ها هي، ها هي، انا هاي هاي هذه هنايا، هذه هذه عندك. خرج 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 اخرج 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 اخرج. لحقت لحقت النار منها لحقت. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. روح روح. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. لحقت لحقت. قول له يخرج، قول له يخرج. اطلع. اطلع اطلع، اخرج اخرج اخرج. اطلع، خرجه خرجه خرجه. قول لها لحقت تما، لحقت عنده. اطلع اطلع. خرجه خرجه، صاي لحقت هنا لحقت. اطلع. قول له يطلع، قول له طارق. اطلع. قول له يطلع، قول له اخرج اخرج. راها بلعت علينا النار هنا. اوه عندك عندك، لحقت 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 لحقت. اللهم المستعان. عبد عبد، لحقت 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 النار، لحقت لحقت. ولي ولي، لحقت. قول لها لحقت. اقلب اقلب. لحقت النار لحقت. عندك خرجت لهم من هي. لحقت النار لحقت. ولا يولي، قول له قول له يولي. عندك عندك. الله المستعان الله المستعان. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. هاي لحقت لحقت عبد القا، لحقت عبد القا. خرج ولي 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 عبد القا، ولي ولي. صار ولي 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 ولي. خرجها خرجها. ولي ولي ولي. رد رد الواطع. عندك عندك. الله المستعان. لحقت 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 هنا عبده. تلاقى مع اختها على بالك. غادي تلاقى منها. هاي ثاني منها جات. هاي خرجهم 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 خرجهم. رجال الحماية المدنية راهم خارجين. ها هما. لا الله غالب، النار النار لحقت. ها حل عليه حل عليه حل عليه حل عليه. قول له يخرج. يا ساف. عندك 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 منا، عندك عندك. خرج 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 اخرج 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 اخرج. لحقت لحقت النار منها لحقت. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. روح روح. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. الله يعاونكم وربي يحفظكم ان شاء الله. امين. اروح طلق يطلق. لا غالب ما قدولهاش، راهم موليين، ما ينجموش يريسكو، والله ما ينجموا يريسكو، parce que علاه كيما قلت لكم راهم قاطعين الطريق في الوسط باش يدخلوا النار من ومن. لا غالب، نتمنوا ان شاء الله ما تكونش فيها خسائر بشريه، هذا مكان، والحمد لله وصاي، ربي يخلف علينا وصاي، هذا ما كل واحد. واه واه واه، هاك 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 هاك، اعطيهم الماء، اعطيهم الماء، الخبز لحقهم، الخبز لحقهم، اعطيهم الخبز اعطيهم. شو جدات، النار راها شاعله لهيه، الطريق هنا صعيبه، يدخلوا غير les quatre-quatre. رانا à chaque نص ساعة نبعثوا لهم من الماء ونبعثوا لهم الخبز ونبعثوا لهم صوالح. الناس اللي سقسوني، راها كيما نقولوا الظروف على احسن ما يرام، زيدوا دعونا ربي برك، هذا ما كان. Bon، يعطيهم الصحه، المساعدات راهي تلحق دروك، بارك الله فيهم، رجالها القايمين بها، ناس سعيده، يعطيكم الصحه. والله هبه تضامنيه، juste ما تلونسا الفيديو الواطا تلاحقوا، يعطيكم الصحه، بارك الله فيكم، والله غي كتر خيركم، والرجال هم واقفين على قدم وساق، ورانا في وقت متاخر من الليل كما راكم تشوفوا، وهذه هي، وان شاء الله باذن الله تطفى باذن الله، تطفى باذن الله. هما لحقونا الماء، بارك الله فيهم، رجال الدرك الوطني، رجال الامن، الغابات، الحماية المدنيه. والله راه من الواطع حتى لتحت، راه من الواطع حتى لتحت رانا نشوفوا فيهم، والله غير بارك الله فيهم، ça fait plaisir، والله غير شيء مشرف، وان شاء الله بالنار تطفى. الله المستعان. عندكم ولاية سعيده، ها الحرائق، ها الحيوانات، هيا ها شوفوا اخوتي، ليلا بقرات ليلا مولاهم ما يرقدش. الله المستعان، والله الله المستعان، يعني حتى البهيمة ما سكتش، والله لا حتى البهيمة ما سكتش. دعوا معنا ربي جماعه. والله ها هي النار لحقت ال ferme، النار اللي كانت البارح في الجبل ها لحقت ال ferme. عندي صورت البقري، البارح كانوا البقري هاي. كلاكسوني كلاكسوني. خذ فلوس تعمر. هاي النار لحقت هنا. كلاكسوني وروح، كلاكسوني وروح. هلا النار هودت، كانت في الجبال هودت. صح المدير، الله يوفق، الله يحفظك، صحيت، الله يحفظكم. هنا لازم السكان يخرجوا هنا، يجمع السكان، السكان هنا يبداو يخرجوا السكان. الله يحفظك. لا راه كاين، راه كاين. شو عطي الجماعة اللي فطروا، اللي طفوا، عطي الجماعة اللي طفوا. النار هودت، كانت البارح في الجبال، اليوم لحقت للسكان، تم اجلاء السكان. كاين، راه كاين، راه كاين. شاسرة راه عندنا، ها هو عندي. الله يحفظكم، صحيتو. اطلع اطلع. هلا هلا، وين الشاحنات متجهين نحو غابة سيدي مرزوق. بدلنا النقطة دروك بعد ما سيطرنا على الحريق في سيدي عيسى، دروك رانا مغيرين الوجهة حنا ومحافظة الغابات، عوان الغابات. شكون الاخر اللي معاك؟ والحاج عبد القادر ها. ايوا. ها هي، والهلال الاحمر. والهلال الاحمر. ها هما الماء طالع على للغابه باتجاه موقع الحريق. الله يعاونكم، الله يسهل، الله يعاونكم. صحتو. هاي غابة سيدي مرزوق كيفاش كانت البارح وكيفاش ولات اليوم. هاي راه النار لحقت عند السكان تحتها. فريق الحماية المدنية تم إخلاء المساكن، خرجوهم من المساكن تاعهم. هاي.